يا ست الوالده كويسه؟ طمنيني عليها، بقالي مده ما كلمتهاش ولا قابلتها. بقالك مده؟ عايز اسافر انا وبلدي نشوف امي، خلينا نقلق مش عارفين هو في ايه. يا ترى حصل لها ايه؟ جرى لها حاجه؟ حد زعلها؟ وانت تعرف يا سيسى الحكايه كريمه مرات عمك. كل اللي هممني اني اطمن على امي بس. الحكايه دي بالنسبه لي ورده، مش جايه في وقتها خالص. انا مش قادر استحمل التمن كده، كل ما يشوفه خيط يمشي وراه. بالنسبه لي انا بقى دي جنايه. وايه اللي انت عملتيه ده؟ الموضوع مش سهل. ايه؟